السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد ديال الصفحة إن شاء الله 160. إذا اليوم إن شاء الله غادي نكملوا النص ديال جمانة راكونت سون فواياج سي كاماراد، يعني جمانة تحكي سفرها لزملائها. إذا هذا هو العنوان ديال النص ديال اليوم. إذا لوبجيكتيف ديال النص هو lire un texte narratif. إذا lire un texte narratif. الآن غادي نحاولوا أننا نقراو قراءة أولية للنص كالعادة، ثم شرح النص، ومن بعد قراءة بطيئة للنص. Jumana raconte son voyage à ses camarades. إلا لاحظتوا هنا عندنا دو، في الأول كان ان دابا دو، يعني التتمة. Tanger est une jolie ville. Elle est grande et très propre. Nous avons pris un grand taxi pour aller visiter la grotte d'Hercule. C'est un lieu où il y a beaucoup de touristes. On ne voit de l'ouverture que l'eau bleue et le ciel. On a pris plusieurs photos de l'intérieur de la grotte et du coucher de soleil. Le soir, nous avons fait un tour dans le grand marché pour acheter des souvenirs et des cadeaux. أنا غادي نشرحو النص. جمانة راكونت، جمانة تحكي son voyage سفرها أسي كاماراد لزملائها، جمانة تحكي سفرها لزملائها. طنجة est une، هنا لا ليزون est une jolie ville. طنجة هي مدينة جميلة. Elle est grande، هي كبيرة. et très propre، ونقية ولا نظيفة جدا. هاد très كتعني يعني جدا، كثيرا ولا جدا. Nous avons pris، نحن أخذنا un grand taxi، يعني خدينا سيارة كبيرة pour aller visiter للذهاب وزيارة la grotte d'Hercule. la grotte هي مغارة، d'Hercule هي مغارة هرقل، يعني حنايا خدينا واحد الطاكسي كبيره باش نزورو مغارة هرقل. اذا هذه في الصوره مغارة هرقل. في طنجة معروفين بزاف المآثر التاريخيه بحال هاد مغارة هرقل اللي كنشوفوها من الداخل. ها هي جمانة واقفه هنايا كتاخذ صور في مغارة هرقل، كيبان لك فيها البحر والشمس الى اخره. C'est un lieu، إنه مكان، و il y a beaucoup de touristes، إنه مكان اللي كان يوجد فيه بزاف ديال لي توريست هما السياح. on ne voit de l'ouverture، كنشوفوا في الداخل كولو بلو اي لو سيل، كنشوفوا في الداخل كنشوفوا غير الماء الازرق والسماء. هانتوما لاحظوا هنايا في مغارة هرقل اش كنشوفوا؟ فقط كنشوفوا السماء والماء الازرق. On a pris plusieurs photos، أخذنا مجموعة من الصور de l'intérieur من الداخل. إذا بحال هكا من هنايا كتاخذ مجموعة من الصور. de la grotte، خدينا مجموعة من الصور من داخل المغارة. et du coucher du soleil، إذا خدينا مجموعة الصور من داخل المغارة، وأيضا غروب الشمس، خدينا مجموعة صور ديال غروب الشمس. le soir، في المساء. nous avons fait، نحن أخذنا un tour، درنا واحد الدورة dans le grand marché، في السوق الكبير. هما داروا واحد الدورة كبيرة في السوق الكبير، بحال هما فاش سالاو من مغارة هرقل مشاو كيدوروه في المدينة. pour acheter des souvenirs، باش يشريو دي سوفونير، باش يشريو ذكريات اللي غيحتفظوا بهم، اي دي كادو وهدايا ممكن يديهم الناس اللي عزاز عليهم الى اخره. الان غادي نقراو قراءة بطيئة باش الناس اللي عندهم مشكل في القراءة يتبعوا معنا. جمانة raconte son voyage à ses camarades. Tanger est une jolie ville. Elle est grande et très propre. Nous avons pris un grand taxi pour aller visiter la grotte d'Hercule.
c'est un عندنا لا ليزون هنا c'est un lieu où il y a beaucoup de touristes. On ne voit de l'ouverture que l'eau bleue et le ciel. On a عندنا لا ليزون هنا ان مع ا كتقرا لنا on a pris plusieurs photos de l'intérieur de la grotte et du coucher de soleil. Le soir, nous avons la liaison. Nous avons fait un tour dans le grand marché pour acheter des souvenirs et des cadeaux. إذا هذا بخصوص النص. الآن غادي ندوزو لجو ريفيز دي سون. بالنسبة لجو ريفيز دي سون بعض المرات كتشوفوا هادو راه ماشي حروف، هادو راه مقطع يعني بحال فاش كنسمعوا مثلا هنا ما كيبان لكم اي وراه ماشي اي هادي راه او الا لاحظتوا هاهي او يعني هي النطق ديالها راه ماشي اي. اذا نحاول انني نقرا هادي بالنسبه راه ماشي او، هادي او. اذا الكلمات اللي كاينين هنا عندهم او بحال beaucoup, touriste, ouverture, coucher, tour, pour, souvenir. نعاودهم beaucoup, touriste, ouverture, coucher, tour, pour, souvenir. الان غنمروا لهاد ماشي الحرف ولكن النطق ديالو هو كيتقرا اي، ولكن كيبان لكم هنا ولكن هو اي. طنجي، aller, visiter, coucher, marcher, acheter. نعاود القراءة. طنجي، aller, visiter, coucher, marcher, acheter. ندوزو لهاد البرونونسياسيون هادي كتقرا bleu lieu ندوزو لهادي حرف، هادي ممكن نقراوها هادي في كتبقى في. اذا هنا ville avant visiter ouverture voix souvenir. سأعيد القراءة. ville avant visiter ouverture voix souvenir. انا غنمروا لهادي كتقرا غ حيت تجي حداها كتقرا غ. grande grand grotte. سأعيد grande grand grotte. الآن أنا مروا je lis et je comprends. إذن التمرين الأول كيقول entoure les mots qui correspondent au dessin. قال لك entoure يعني دور les mots الكلمات qui correspondent مناسبة للصورة. عندنا هنا بعض الكلمات غنشوفوهم واش مناسبين للصورة، اللي مناسبة للصورة هي اللي غندوروا عليها. إذا غنشرحوا كل كلمة على حدة. غروت ديركول مغارة هرقل. إذا نتوما غتشوفوا واش هذه مغارة هرقل. لو غران سوق يعني السوق الكبير أو المارشي الكبير. ان اوتيل فندق. واش هذا فندق واش هذا سوق؟ دونك هو غروت ديركول. إذا غادي ندوروا على غروت ديركول. إذا هذا هو الجواب الصحيح. نمروا التمرين 2. لي لي فراز اقرا الجمل. اذا عندنا جمله ا بي سي دي بوي اكري، ومن بعد غتكتب فغي او فو صحيح او خطا. اذا نقراو كل كلمه ونشرحوها ونشوفوا واش صحيحه ولا خطا. طنجة est une jolie ville. قالك طنجة هي مدينه جميله. واش هادشي مذكور عندنا في النص؟ بطبيعه الحال كاتبين طنجة est une jolie ville. اذا هذه غنديروا فيها فغي صحيح. B.
On ne voit de l'ouverture que l'eau bleue et le ciel. قال لك نرى في الداخل الماء الأزرق والسماء. واش صحيح في مغارات هرقل شنو تنشوفوا الماء الأزرق والسماء. إذا الجواب صحيح. إذا هذه أيضا فغي. سي le matin في الصباح. Nous avons fait un tour dans le grand marché. قالك في الصباح مشينا نديرو واحد الدورة في المارشي الكبير. واش حنا فعلا درناه في الصباح ولا في المساء؟ اذا في النص داروا لو سوار ماشي لو ماتان. عندكم راه هادو كيكونوا دي بياج يعني فخ، بقاو تردوا البال الفخ. اذا هنايا ماشي في الصباح ولكن في المساء. اذا هذه فو خطأ. Résultat, nous avons pris un petit taxi. قال لك خدينا واحد طاكسي صغيره. واش هما فاش سالاو من مغارات هرقل واش خدوا طاكسي كبيره ولا طاكسي صغيره؟ اذا خداو ان غران طاكسي ماشي ان بتي طاكسي. دونك هذه فو. اذا هادو كلهم راه غتجبدوهم النص. الا فهمتوا النص راه ممكن تجاوبوا على هاد الاسئله هادو ديال جولي جو كومبرون. الان غنمروا لجولي اي جيكري. اذا troisièmement écrit une phrase. قالك غتكتب جمله pour répondre à la question باش تجاوب على هذا السؤال هذا. اذا باش نجاوبوا على هذا السؤال بعدا نقراو السؤال. où se trouve يعني اين يتواجد ولا اين تتواجد لا غروند ديركول. قالك اين تتواجد مغارة هرقل. اذا فين تتواجد مغارة هرقل؟ il se trouve à طنجة. اذا هي كاينه في مدينه طنجة. اذا غنكتبوا لا غروت d'Hercule se trouve à Tanger. Point. إذا quatrièmement complète la phrase. قالك أتمم الجملة. إذا نكمل الجملة لو سوار. إذا هاد الجملة هادي راه بداية كاينة ديرها في النص. إذا غنقلبوها فعلا في النص ونكملوها من النص. لو سوار في المساء nous avons fait un tour. قالك درنا نحن قمنا بدورة dans le grand marché يعني في السوق الكبير. pour اش علاش درنا pour acheter des souvenirs et des cadeaux. إذا pour باش نشريو pour acheter des souvenirs باش نشريو دي سوفونير اللي هما الذكريات. دي سوفونير اي دي سمحوا لي على الخط حيت مأدبه شويه. اي دي كادو باش نشريو ذكريات وهدايا. اذا هذا فيما يخص تمرين 4 والاخير بالنسبه للصفحه 160. اذا 160. مشاهدي الكرام شكرا على تتبعكم. ما تنسوش تضغطوا على لايك الى عجبكم الفيديو، وايضا الى ما عجبكمش الفيديو على ديزلايك. شكرا على تتبعكم. الى اللقاء.